ضاع الهوى. أمسيت جمرا في جوى، في أجفني دمع إذا أنزلته الكون ارتوى. ينتابني حزنا كما حزن الذي يمكث مريضا ابنه واحتار في ثمن الدواء. فتشت نفسي باحثا، والله لم يبقى سوى باقي لي بس روح ونفس. يا فلان أبشرك من رحت وياك أخذت العافية، والنار حرقتني ومشت بجفاك، ظليت انسحق مثل الجقارة الطافية. معروف لو صبوا الدمع ينشاف بس ما ينسمع، ليش أنا دمع بغيبتك فزز الناس الغافية؟ وليش بنصيحك ما ترد؟ مو تدري كاتلني البرد وتلمس حلوق البشر، وين الحجاية الدافية؟ خايب إحساسي البي نقص لو روحك المتعافية. ودعت ليلي مقمرا، أمسيت والقمر اختفى، غيري سعيدا يحتفي ما همني فيما احتفى. أكملت دربي بائسا في خطوتي بان الجفا، حقا كفى كم دوب كابر وانتظر، سنة المضت مو كافية. مهموم كل ساعة جرح وبريتي تمرجحتتا وافكار ما مصافية. صديت وانا بلا عقل مجدوه ومسودا مثل أم سمعت وليد خطف طلعة فرعة وحافية. لك كان أخاف لياخذك ما عد نيتي الصافية. لا يحتسي خمرا إذا يوم ينظل ما شايفك، لا يشتعل جمرا إذا عافت الضحكة شفايفك. مو مثلي يكتب لك شعر بلسانه من يحكي الغزل، لا بيوزل لا قافية. وخلينا اقول لك على الحصل، فلان بشرك من رحت وياك اخذت العافية.